مشتاق للجنة وخايف من النار، بين الرجا والخوف بقضي حياتي، أحيان يزيد الخوف عندي بمقدار، لأني كثير ذنوب ومن العصاتي، ولأني أتوب من الخطايا ولو زار، وارجع واطيع النفس فالمعصياتي. يالله انا من نفسي اليوم محتار، اتعب وانجيها وتبغى مماتي، نفسي اللي تامر بسوء واشرار، اريد بك خيرا وهذه جزاتي، يا نفسي يوم الحشر ما تقبل عذار، في جنة الفردوس نبغى المباتي. لكن عندي لك سؤال لا أسرار، وشلون نصلها وهذه سواتي، حملي ثقيل ومنه جسمي قد انهار، حتى الخشوع مضيعه في صلاتي. يا رب كيف ادعوك في وقت الاسحار، كل ذنوب فالعلن والخفاتي، يا كيف انا مدعوك والاسم غفار، تغفر ولو مثل البحر سيئاتي. انا ادري ان الله عظيم وجبار، وانه رحيم وكلنا له سنتي، وانه على خلقه حليم وستار، وانه رقيب وكامل في الصفات. يالله يا منزل من الغيم الامطار، يا من بتم بالارض خضر النباتي، يا مجري من القطر وديان وانهار، ومن الحصى منشي جبال السراتي، يا مقلب قلوب الخلايق والابصار، يا حاشر خلقك حفاة عراتي، اسألك انا خشيتك في سر وجهار، على الهدى طالبك رب الثباتي، واسألك حسن الخاتمة باخر الدار، توبه نصوح وعفو قبل الوفاتي، واسألك انا الجنة مع وفد الابرار، مع النبي يا رب هذه مناتي.